بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأل الله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلم ونعلم ويجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته رحلة قبل الرحيل، 10 مراحل يقطعها المؤمن، و10 مراحل و8 مراحل يقطعها الكافر. هي نفسها الرحلة 10، لكن يقطعها الكافر في 8 ويقطعها المؤمن في 10. قبل ما نبدأ أيها الكرام، القرآن هو مائدة الله، أعظم نعمة وأعظم سبب يكون به سعادة الإنسان. وهذه النعمة، نعمة القرآن، من أخذ بها أخذ بحظ وافر. ويقول عثمان: لو طهرت قلوبنا ما شبعت من القرآن. امرأة تشتكي والله، أصابها الكآبة، قالوا: ما لك؟ قالت: عايشة وحدي. سبحان الله أيها الكرام، المرأة هذه قالوا: أليس لك بنات؟ قالت: والله عندي 3، لكن كل واحدة جالسة في غرفة وحدها، وهي جالسة وحدها. الجوالات هذه يا جماعة بلينا بها، اشتغلنا بها ليل نهار حتى ضيعت أوقاتنا. تخيل الإنسان يجلس ساعات وهو على يقلب في هذا الجوال بالساعات. ومن هنا أيها الكرام، ما فيه مجلس من مجالس الدنيا تجلس فيه إلا يكون عليك حسرة وترى يوم القيامة إلا إذا شغلت بخير. حسرة هذا مجلس اللي جالس عليه، يعني تخيل ساعة وانت كامل وانت جالس على الجوال. ومن هنا أيها الكرام ينبغي الإنسان يستعد لهذه الرحلة، لأن 10 المراحل هذه اللي سمعتوها، هذه 10 المراحل اللي تقطعها. شوفوا هذه الميتة الآن هي في أول مرحلة، هي في أول مرحلة من المراحل 10 ذي. هذه 10 المراحل أيها الكرام إذا قطعها المؤمن واستعد لها تمر عليه بكل سهولة ويسر. وال10 المراحل هذه أو ال8 مراحل إذا ما استعد لها تمر عليه بكل صعوبة وعسر. يقول الشنقيطي عليه رحمة الله صاحب الأضواء: ما مثل ذكر الآخرة في حياة القلوب وفي صلاح القلوب. ذكر الآخرة، الناس ليس بحاجة يا جماعة لكثرة معرفة الأحكام، إحنا بحاجة إلى تقوية الإيمان. عندنا إيمان سطحي، إيمان سطحي، فيه جنة، فيه نار، فيه قيامة، فيه قبر، بس ما فيه إيمان حقيقي. إيمان حقيقي ما فيه، يعني عنده معلومات سطحية عن القبر، عن القيامة، عن الجمع، فيه بس ما يعرف حقائقها. إذا عرفنا حقائقها دخل الإيمان في القلب، إذا دخل الإيمان في القلب صلح الحال. ولهذا يقول: ما مثل ذكر الآخرة في صلاح القلوب. ومن هنا أول مرحلة من مراحل القيامة الموت. ما هو الموت؟ وكيف يموت المؤمن؟ وكيف يموت الكافر؟ أما الموت هو مفارقة الروح الجسد، وهذا الروح أيها الكرام إذا خرجت من الجسد، العين ما عاد تبصر، السمع ما عاد يسمع، القلب ما ينبض، القلب ما يفكر، اليد ما تتحرك. مجرد خروج هذه الروح تتعطل جميع جوارح كلها، لا تسمع، لا تبصر، لا ترى، لا تتكلم، لا تتحرك، لا تغدو، لا تفكر. وإذا دخل الإنسان القبر وعيدت له الروح، يبدأ هو يجاوب على الأسئلة في القبر. سبحان الخالق، هذه الروح هي سر الإنسان.
إذن الموت هو مفارقة الروح الجسد والانتقال من دار إلى دار، ما هو زي ما يقول مثواه الأخير، ما في شيء اسمه مثواه الأخير، أنت تنتقل من مرحلة إلى مرحلة. فهنا أيها الكرام خرجت الروح. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أكثروا من ذكر هذه من اللذات، الموت لا بد نكثر منه. وإذا خرج الموت من القلب أيها الكرام يعيش الإنسان يرفل وينسى الآخرة ويضيع وما يستغل هذا الوقت. ومن هنا كيف يموت المؤمن؟ كيف يموت الكافر؟ أما المؤمن يأتيه ملك الموت عند رأسه بعد 60 سنة 70 سنة 30 40 أقل أكثر: يا أيتها الروح الطيبة طابت بالإيمان والعمل الصالح اخرجي إلى رب راض غير غضبان. هذه الروح أيها الكرام إذا خرجت وسمعت البشارة ذي تخرج مثل القطرة اللي في فم السقاء. شفت البزبوز إذا فيه الآن الصنبور هذا إذا فيه قطرة معلقة وسقطت منه الروح هذه تخرج بكل سهولة، وتقف ملائكة الرحمة على مد البصر معهم حنوط من الجنة وكفن من الجنة. وإذا خرجت روح المؤمن أخذت هذه الملائكة الروح هذه من يد ملك الموت وتخرج منها أطيب رائحة وجدت على وجه الأرض، هذه الروح. وبعدين تصعد هذه الروح بالملائكة، تصعد بالروح هذه حتى تصل إلى السماء وتستفتح، يفتح لها ويشيعها من كل سماء مقربها من الروح هذه حتى تصل إلى السماء السابعة، ويقول الله: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. وهو أيها الكرام هذه المرحلة المؤمن الأولى. ننتقل للكافر، ملك الموت يقف عنده: يا أيتها الروح الخبيثة خبثت بالشرك وخبثت بالمعاصي. والمؤمن: يا أيتها الروح الطيبة طابت بالإيمان والعمل الصالح والتوحيد. يا أيتها الروح الخبيثة اخرجي إلى رب ساخط غير راض. إذا سمعت البشارة بالنار وبالسخط وبالعذاب هي تتشبث في كل عرق. ولهذا تقرؤون في سورة النازعات: والنازعات غرقا. هي الملائكة العذاب تنزع روح الكافر بكل شدة، لأنها تنزعها من أقاصي البدن، تنزعها نزع زي ما تنزع الشوك من الصوف، تنزعها نزع، أو تنزع الصوف من الشوك تنزعها بكل شدة، وتخرج منها أنتن رائحة وجدت على وجه الأرض. والله نحن كنا في الحج ومررنا أيها الكرام على مكان فيه روائح ما هي طيبة، فقال أحد الأخوة: إن الإنسان إذا عصى الله بس ما هو بس في الموت، إذا عصى الله تخرج منه رائحة خبيثة تشم الملائكة وتفر منه فرسخ، كما في الحديث: الإنسان إذا كذب تتباعد منه الملائكة مسيرة فرسخ. هذه الرائحة من الكافر تخرج مع روحه عند الموت وتصعد الملائكة. طبعا ملائكة العذاب معهم حنوط من النار وكفن من النار. هذا اللي كان يرفل، لا يصلي، لا يصوم، المرأة المتبرجة، المرأة اللي ما تتحجب، الإنسان اللي ما يخاف الله، اللي يأكل حرام، يشرب حرام، هذا لا تنزع منهم الروح عند الموت نزع شديد، وتصعد الملائكة العذاب بهذه الروح، تصعد بها إلى الله. وسبحان الخالق أيها الكرام، هذه الملائكة لما توصل باب السماء تستفتح، ما يفتح لها الباب. ليش؟ ما في يوم كما قال الرسول: ما في يوم رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، ما يؤمن بيوم القيامة ولا يؤمن بالله. يقول الله ما تستفتح لها، يقول الله سبحانه وتعالى: اكتبوا كتاب عبدي في سجين، فتطرح روحه من السماء طرح وتسقط حتى تصل إلى أضيق نقطة في الأرض اللي هي سجين. يقول لك الأرض هذه كل ما تنزل الضيق
إلى أن يصل هذا الكافر والفاجر، يصلون إلى أضيق نقطة في الأرض اللي سجين، وتكون هناك أرواح الكفار وكتاب الأشقياء في ذلك المكان. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الأولى اللي هي مرحلة الإنسان الكافر، كيف يقبضها الله، وكيف تخرج منه الروح، وكيف تنزع الملائكة، وكيف الأبواب السماء ما تفتح لها، وكيف تكتب في السجين، وتنتهي المرحلة الأولى. المرحلة الثانية مرحلة القبر. هذا القبر قال عثمان عنه رضي الله عنه، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما رأيت منظرا إلا والقبر أفظع منه. لكن كيف يدخل المؤمن؟ كيف يدخل القبر؟ كيف تكون حال المؤمن في القبر، وكيف تكون حال الكافر في القبر؟ ما كل من يدخل القبر يعذب، ولا كل من يدخل القبر أيها الكرام يكون يضيق عليه. فكيف يكون المؤمن وكيف يكون القبر؟ لأن أحيانا يجيك عذاب القبر، يدخل في معنى كلامه تحس إن الكافر والمؤمن كلهم يعذبون في القبر. لا، القبر هذا المرحلة الثانية. كيف يكون المؤمن كيف يكون الكافر؟ المؤمن أول ما يدخل القبر ويهال عليه التراب ويكفون أيديهم، يدخل في المرحلة الثانية. مرحلة صعبة، ترى هذه الرحلة يا جماعة، الرحلة هذه للدار الآخرة صعبة جدا، واللي ما يستعد لها يضيع. أول ما يدخل في القبر هذا المؤمن، تأتيه ملائكة القبر اللي هم منكر ونكير، يجلسونه، وتعاد روحه إلى جسده، تعاد. ما كان يسمع، ما كان يبصر، ما كان يتكلم، بيجلسونه. طبعا رؤية هؤلاء الملائكة مخيفة ومهولة، وشيء لا يخطر للإنسان على بال. ولهذا رؤية الملائكة صعبة. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين. فتجي الملائكة العذاب اللي هم منكر ونكير، ما اللي اسمه عذاب، اللي هم اللي يسألون أسئلة القبر في مناظر مفزعة لا يتصورها أحد. ليش الرسول يقول اسألوا لأخيكم التثبيت؟ ليش؟ لماذا؟ لأن المسألة صعبة جدا، يخيفونه، مناظر مخيفة ولا تخطر لك على بال. يسألنا: من ربك؟ قال: ربي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد عليه الصلاة والسلام. إذا أجاب على أسئلة ثلاثة ينادي المنادي من السماء: أن صدق عبدي، أفرشوا فراش من الجنة. هذه ضيافة، ويفتح له باب في الجنة. الباب القبر هذا ضيق، ما في باب، يفتح له باب من الجنة، يجيه من روحه وريحانه. وبعدين والقبر هذا ضيق، يوسع له مد البصر، متر، مترين، أكثر أقل، يفسح له مد البصر. هذا القبر اللي هو بيت الظلمة، هذا للمؤمن ينور له في قبره مثل القمر اللي ينور للكرة الأرضية. ويجيه عمله الطيب، الرائحة الطيبة. نحن قلنا يا جماعة إن الإنسان إذا عمل عمل خبيث إنها تخرج منه رائحة منتنة، كذلك اللي يعمل عمل طيب تخرج منه رائحة طيبة. فيجيه عمله الطيب في صورة رجل طيب الرائحة وشكله جميل، منظره جميل. قال: من أنت؟ قال: أنا عملك. يكون جليسه الآن فراش من الجنة، يفتح له باب في الجنة، ينور له في قبره، يوسع له فيه، جليسه عمله الطيب، ويفتح له باب في الجنة. وكل واحد في القبر عند الموت وعند في القبر يشوف مقعده في الجنة، يشوف مقعده في النار، مقعدين. كل واحد، كل بشر، كل نسمة خلقها الله لها مقعد في النار ولها مقعد في الجنة. يشوف مكانه في الجنة، يقول: هذا مكانك في الجنة وهذا مكانك في النار، وبما أنك عملت خير أو كنت مؤمن فهذا مقعدك في الجنة. فلما يشوف مقعده ويشوف الجنة ونعيمها وسرورها وأنهارها وخيراتها، يقول: يا رب أقم الساعة. شوف عند الموت وفي القبر، ما إنسان يجيه الموت، عند الموت ما من مسلم يموت له عند الله خير، له عند الله خير
فيحب أن يرجع للدنيا ولو أنه يعطى الدنيا وما فيها، كما في الحديث لو تعطى عند الموت، عندما تبشر تشوف مكانك والجنة والنعيمة تشوف مكانك فيها، لو تعطى هذه الدنيا بحذافيرها كلها ما تحب ترجع، ما تريد ترجع إلى هذه الدنيا إلا الشهيد، لما يرى من الله عنده من الكرامة عند الله في الشهادة. إلا الشهيد يحب أن يرجع فيقتل ثم يرجع ثم يقتل، حتى قال 10 مرات. هذا من المؤمن. الكافر يوضع في القبر، انتهى رحلة الراحة وبدأ في رحلة العناء. هذا الكافر أول ما يجينا الملائكة يجلسونه، من ربك ما أدري، من نبيك ما أدري، ما دينك ما أدري، الأسئلة الثلاثة المكشوفة الآن، لكن مناظر مخيفة في القبر. الملائكة اللي يجلسون هذول مخيفين جدا. ليش نقول اللهم إنا نسألك، سلوا لأخيكم التثبيت؟ لماذا؟ يوم يقولون من ربك ما أدري، من ينادي المنادي من السماء أن كذب عبدي افرشوا فراش من النار، والله حطوا عليك ورد وشلوا من تحتك ورد وفراش، والأشياء هذه كلها تضيع، فراش من النار. وبعدين يفتح له باب في النار ويجيه من سمومها ومن حرها وهو في قبره، وهو في القبر. وبعدين القبر هذا اللي على متر ومترين يضيق عليك حتى تختلف أضلاعه. الكافر يضيق عليه حتى تختلف أضلاعه. وبعدين سبحان الله أيها الكرام، وبعدين يظلم القبر، بيت الظلمة، بيت الوحدة، بيت الدود، وهذا بيت الوحشة. ولهذا قال صلي ركعتين لظلمة القبور، تنور لك الصلاة هذه في قبرك. وعلى كل حال هذا الكافر أيها الكرام يضيق عليه ويسلط عليه بحسب عمله السيء، إما تنينين أو 70 تنين أو 99 تنين، حسب إيش إجرامه، حسب الجرائم اللي عنده. ثعابين تنهشه وتلدغ إلى أن يفضى به للحساب. طبعا هو في القبر يقول لك التنين الواحد اللي هو الثعبان إذا نفخ بس نفخة على الأرض ما تنبت عليها خضراء، كما في سنن الترمذي. وإيش بعدها يا جماعة؟ هذا فراش من النار. وبعدين هذا مقعدك في الجنة وهذا مقعدك في النار، وبما أنك كفرت بالله فهذا مقعدك في النار. عاد إذا شاف مكانه في الجنة وعاد وشاف مكانه في النار وشاف السلاسل والعذاب، يسمى نار الآخرة النار الكبرى. النار هذه الصغرى اللي عندنا هي الصغرى لأنها جزء واحد، ونار الآخرة 69 ضعف. قال الصحابة عن نار الآخرة والله يا رسول الله إن نار الدنيا لكافية، والله إنها لكافية نار الدنيا. قال لي بس 70 ضعف، يغمس فيها غمس طعام نار، آخر أكلة يأكلها الكافر، وآخر فراش، وآخر متعة، وآخر كل ما شئت، شربة أكلة شربة متعة، آخر شيء في الدنيا. بس بمجرد ما يموت ينتقل، أغرقوا الكفار فأدخلوا نارا، مجرد ما ينتهي ينتقل من الدنيا إلى النار. وهذا ينتقل المؤمن من الدنيا إلى الجنة، نقلة على طول. شوف مكانك الجنة ويجيك نعيمها وروحها وسرورها وخيرها. نسأل الله أن يختم لنا بخير. إيه والله. هذه المرحلة الثانية، مرحلة القبر. المؤمن والكافر ليسوا سواء. العذاب اللي تسمع عذاب القبر ليس هذا للمؤمنين، هذا للمجرمين. المرحلة الثالثة مرحلة استقرار الأرواح في القبر وفناء الأجساد. الأجساد تفنى في القبر. طبعا فناء الأجساد ليس على إطلاقه. الأنبياء ما تأكل الأرض أجسادهم، الشهداء الصالحين هذه الأرض ما تأكل أجسادهم، ولذلك يبقى بعض الصالحين وبعض الشهداء فترة من الزمن طويلة وقد يبقى إلى يوم القيامة. أما الأنبياء ما تأكل الأرض أجسادهم، البقية يفنى الجسد ويصبح تراب. كلاتك الطير
في الحوت احترق، في البحر، في الجو، البدن هذا ما وجدوا لك مكان، ما وجدوا له شيء، جو قد متقطع قطعة قطعة ما بقي من بدنه شيء، أكلته سباع، أكلته الطير، البدن هذا ما عليه شيء. كل الكلام في القبر ينصب على الروح، العذاب كله على الروح. دفنت ولا ما دفنت، في الثلاجة ما دفنت، ولا صلوا عليك ولا ما صلوا عليك ولا دفنوك، كل العذاب ينصب على الروح. ولهذا المرحلة الثالثة استقرار الأرواح في البرزخ وفناء الأجساد. فناء الأجساد انتهينا منه، بقينا في الاستقرار. أما الاستقرار الأرواح، أرواح الكفار تعذب كلهم عذاب دائم في القبر. الكفار عذابهم في القبر دائم. وبالنسبة للمؤمنين أرواحهم في أعلى عليين. وأما عصاة الموحدين فهم متفاوتين. طيب تعالوا نشوف كيف أرواح المؤمنين بالنسبة للتفاوت في رب. بالنسبة للكفار هذا كلهم في سجين وعذاب دائم، لكن المؤمنين يتفاوتون. أما الأنبياء فأرواحهم حتى هم الأنبياء متفاوتة. يعني شوفوا في رحلة الرسول الإسراء رأى آدم في السماء الدنيا، واللي رأى في الثانية، ورأى موسى في السادسة، وإبراهيم في السماء السابعة. أرواحهم ليست سواء الأنبياء. والنبي صلى الله عليه وسلم روحه في أعلى عليين، وهم متفاوتين الأنبياء. والشهداء أرواحهم، ليش قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات؟ هي روح الشهيد تنتقل من بدن إلى بدن، فما هم يعتبرون أموات. حياتهم لنا تنتقل أرواح الشهداء في حواصل طير جسد، ويقول لك إنها تأكل من أشجار الجنة وتشرب من أنهارها وترجع تأوي في قناديل تحت العرش. هذا لمن الشهداء في سبيل الله اللي يموتون، هذا لا تأوي أرواحهم في القناديل تحت العرش، وتسرح أرواحهم في الجنة وتشرب من أنهارها وتأكل من أشجارها. وبعدين درجة ثالثة في المؤمنين، نسمة المؤمن كهيئة طائر تعلق في أشجار الجنة وتأكل منها. وفيه ناس محبوسين تحبس أرواحهم على باب الجنة بسبب دين، بسبب ذنب عنده، تحبس روحه على باب الجنة. شوف نعيمة لكن عنده ذنب، حبس عن دخول. وفيه ناس تحبس أرواحهم على القبر، وفيه ناس معذبين في القبر فترة. هذا أرواح المؤمنين. الكفار هذا كلهم في سجين معذبين عذاب دائم. بالنسبة للمؤمنين فيه ناس يعذبون في القبر فترة من الزمن ثم يرفع عنهم العذاب. من أسباب عذاب القبر النميمة، نقل الكلام. ولذلك هذا قال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير أحدهما يمشي بالنميمة، والآخر فيه روايتين: اللي ما يتنزه عن البول، في الرواية الثانية اللي ما يستتر أثناء قضاء الحاجة. يروح على الشارع العام يوقف السيارة ويبول أكرمكم الله والملائكة على طرف الطريق ويتعرى، ما عنده مشكلة. هذا لا يعذبون في القبر، ما يتنزه، أو في رواية ما يستتر أثناء قضاء الحاجة، هذا يعذب لأنه ما يستحي. ولذلك كان الرسول إذا قضى حاجته يذهب بعيدا حتى ما يراه الناس، بعيد. هذا ما عنده مشكلة يوقف على طرف الشارع ولا في وسط الناس كذا، وهذا يدل على ضعف الإيمان والجهل. شوفوا يعذب في القبر. من أسباب التي تمنع الإنسان أو تحفظه من عذاب القبر 7: الموت يوم الجمعة وليلة الجمعة، يعني ليلة تصبح الجمعة بالجمعة. الحديث ضعيف وحسنه البعض. الحديث الثاني اللي يقرأ سورة التبارك، المبطون، هذا اللي يموت بالبطن، السرطان، هذا اللي يسمونه المرض الخبيث. هذا ما هو مرض خبيث، هذا مرض محمود، لأنه شهادة في سبيل الله. الإنسان المبطون. كذلك أيها الكرام المرابط في سبيل الله،
المجاهد في سبيل الله، كذلك سبحان الله المؤمن التقي، المؤمن التقي. السابع قال الذي يستعيذ بالله كل يوم من عذاب القبر ويستجيب الله دعاءه، كل يوم كل يوم اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم أعوذ بك، بس ما تدعو بقلب ساهي لاهي غافل، تستعيذ بالله كل يوم من عذاب القبر، هذا يجيرك الله منها، عذاب القبر، هذا عذاب القبر. وهذه المرحلة أيها الكرام فناء الأجساد. وقد سمعت ناس يسألون أحد كبار العلماء اللي يموت أكلته السباع، اللي يحترق وينتهي، اللي كذا تجيب مثلا زي الحرائق يحترق ولا يبقى منه شيء، كيف تكون حياته؟ هذا كل الكلام عن الروح. الأجساد هذا في القبر بعض الفرق الضالة إذا مات الميت يكسرون شماله. ليه؟ قالوا علشان ما يأخذ كتابه إيش؟ كل الجسد هذا. المرحلة الثالثة هذه اسمها فناء الأجساد واستقرار الأرواح. هذه الأجساد كلها ما يبقى فيها إلا العظم الصغير هذا. بعض الناس يا أخوان آلاف السنين تحفر القبر كذا ما تحصل منه شيء، كسروا إيدك ولا ما كسروا إيدك، أنت أصلا بتفنى تماما وما يبقى شيء، ويعاد خلقك مرة ثانية كما بيجي في مرحلة الإعادة. هذه أيها الكرام المرحلة الثالثة. المرحلة الرابعة قيام الساعة، قيام الساعة وفناء الكون الشامل الكامل. أما الساعة ويسألونك عن الساعة قل إنما علمها عند الله. هذه الساعة ما يعلمها إلا ربي. إن الله عنده علم الساعة اقتربت الساعة وانشق القمر. فالساعة هذه سبحان الله أيها الكرام ما يعلمها إلا الله، لها علامات صغرى ووسطى وكبرى. الصغرى تكاد تكون كلها طلعت وظهرت، بالنسبة للوسطى ظهر الكثير منها وما بقي إلا القليل، وباقي العلامات الكبرى لم يظهر منها شيء، اللي هي خروج الدجال والمهدي وعيسى بن مريم، نزول عيسى بن مريم، خسف بالمغرب، خسف بالمشرق، خسف في جزيرة العرب، وخروج ياجوج وماجوج، والدخان. الدخان هذا كارثة ترى، خروج الدخان هذا اللي من علامات الساعة العشر. يقول لك إنه يصيب المؤمن زي الزكام. شوف الآن لما يجي عندك زكام وش كيف تحس بالمرض، ويأتي الكافر ينتفخ منه الكافر من شدة إيش؟ الضيق، نسأل الله العظيم العافية. الدخان. وسبحان الله يا الكرام طلوع الشمس من مغربها، إذا طلعت الشمس من مغربها في الحديث إنها تغلق باب التوبة، لأن باب التوبة في المغرب مسيرة 70 عام. هذه إذا طلعت الشمس من المغرب تغلق الباب، باب التوبة، لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل. هذه العلامات العشر ما ظهر منها ولا علامة، وقبلها العلامات الوسطى الكثير منها ظهر بقي القليل، والصغرى تكاد تكون انتهت. الصغرى علامة الصغرى تكاد كلها قد انتهت. اقتربت الساعة. هذه بالنسبة للساعة، قيام الساعة. قبل قيامها يرسل الله ريح من جهة الشام، هذه تقبض أرواح المؤمنين. لو تكون في كبد جبل ولا تكون في أي مكان ما أحد يدري بك، تدخل عليك الريح هذه وتقبض روح المؤمن، ويبقى شرار الناس، يبقى شرار الناس وعليهم تقوم الساعة. هذا الشرار وشم؟ قال في خفة الطير سفهاء العقول، ما بعقل، قالبه كذا ولا ما مع حكم. وأحلام السباع ما في قلوبهم رحمة، ويتهارجون في الطرقات تهارج الحمر. شفتوا يا جماعة تزاوج الحمير؟ لما تتزاوج ما تستحي، وفي ناس يا جماعة ما يستحون. والله إن فيه 2 قبل 60 سنة ذهبوا إلى بلاد الكفار، أول ما ظهر نادي العراة 2 من المسلمين قالوا نبغى ندخل النادي هذا. قالوا تبغون تدخلون؟ قالوا نعم.
قالوا تتجردون عن ملابسكم، هذه غرفة، ادخل في الغرفة هذه تجرد مع ملابسك واطلع وادخل. المهم دخل كل واحد منهم في غرفة، يقول هو سبحان الله يا اخوان تصارع مع نفسه، اتجرد من ملابسي، طيب كيف اطلع امام رفيقي هذا صاحبي هذا، كيف اخرج امامه وانا. المهم سبحان الله يقول لك خرجوا اثنين ورفضوا انهم يتجردوا من ملابسهم، حياء. ترى ايمان يا جماعه. اذا شفت الواحد يستحي ترى مع ايمان. اذا شفت الواحد يخرج قدام الناس ملابسه قصيره ولا عريان ولا كذا، اعرف ان ما عاد معه ايش؟ ذرة إيمان. وهم يقول لك شوفوا هذولا يتهارجون تهارج الحمر، ما عاد يستحون. بهيمة ما هي بهيمة تتزاوج أمام الناس، والله 2 مليون ولا 10,000 ولا ما بالت قدام الناس ما تستحي. إذا نزع الحياء ما بإيمان مرة. إذا شفت الإنسان الرجل ولا امرأة تخرج شبه عارية ولا ما يستحي اعرف إن ما عاد معه ذرة إيمان مرة. إذن الإيمان قال يتهارجون وبعدين يجيهم الشيطان يقول ألا تستجيبون؟ قالوا ايش تأمرنا به؟ قال فيأمرهم بعبادة الأصنام فيستجيبون. هؤلاء تقوم عليهم الساعة، وأسأل الله العظيم العافية. كيف تقوم الساعة يا جماعة؟ اسمنا زلزلة بسيطة كذا على خفيف، زلزلة هائلة لا يعلمها إلا الله، وتتزلزل هذه الأرض كلها ما يبقى عليها بنيان ولا جبل ولا شيء. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. المرأة اللي في يدها جنينها الرضيع ترسل يدها من غير ما تشعر، يسقط ولدها رضيعها يسقط من يدها لأنها ترسلها من شدة الخوف. واللي حامل تسقط حملها. وترى الناس سكارى، ما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. كيف يا جماعة تشوف السماء هذه اللي فوقنا تتشقق، نجومها تتساقط، والبحار تفجر تنقلب إلى نيران، والأرض الجبال تنسف، والنفوس تموت، وهول لا يعلمه إلا الله. وهذه الزلزلة ذي الفناء الكامل الشامل للكون هذه تكون في آخر عمر الدنيا. في آخر عمر الدنيا يرسل الريح هذه وتقوم الساعة وزلزلتها. ولهذا الله في هذه السورة بين لنا المخرج. اتقوا ربكم، خافوا الله. ولهذا يقول الله وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم. متى؟ يوم القيامة إذا قامت وفي الساعة ينجي الله المتقين. واللي ما عنده تقوى واللي ما يخاف الله الويل له ثم الويل له. أسأل الله يعافينا يا أخوان. هذه المرحلة الرابعة. المرحلة الخامسة المرحلة إعادة الخلق بعد الفناء. تروا هذه النفخة الأولى يا جماعة، هذه المرحلة الرابعة قيام الساعة والفناء الشامل الكامل، هذه تسمى النفخة الأولى. أولها فزع وآخرها موت. ونفخ في الصور ففزع من في السماوات ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات والأرض. يفزع اللي في السماء والأرض. ما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة بس، ما لها إيش من فواق من انقطاع، لأن أولها فزع. هي نفختين في نفخة، أولها فزع وآخرها صعق موت. تصعق كل الأرواح، وأسأل الله يرحمنا يا أخوان. هذه اسمها النفخة الأولى. النفخة الثانية إعادة الأرواح بعد الفناء الشامل الكامل. هذه المرحلة الخامسة. المرحلة الخامسة اللي إعادة الأرواح بعد الفناء. هذه المرحلة يا جماعة اللي هي النفخة الثانية. طبعا بين النفختين، بين النفخة الأولى اللي هي الفناء الشامل
وإعادة الأرواح بعد الفناء بينها 40. قالوا يا رسول الله 40 شهر 40 سنة 40 يوم؟ قال أبيت لا أعلم، ما أدري. 40 يوم 40 سنة 40 شهر، ويظهر أنها 40 سنة، يظهر والعلم عند الله أنها 40 سنة. وهذه الفترة هي التي تنتقل فيها الأرواح من سجين ومن عليين، أرواح المؤمنين وأرواح الكفار تنتقل إلى الصور. وهذه المرحلة اللي ينقطع العذاب عن الكافر، ينقطع عنه العذاب في المرحلة الأربعينية هذه. 40 يوم 40 شهر 40 سنة وسبحان الله أيها الكرام تنتقل الأرواح إلى الصور. والصور فيه ثقوب على عدد الأرواح اللي خلقها الله، تنتقل هذه الأرواح للصور هذا تمهيدا لإعادتها. طبعا النفخة الثانية هذه اللي هي نفخة الإعادة، إيش يحصل؟ ينزل مطر من تحت العرش في صورة الطارق. يقول الله فيها، طبعا يقول إن فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق. الماء هذا ماء الرجال وماء المرأة، ما يخلق. آدم خلق من تراب، لكن الفرع اللي هو أبناء آدم إلا من استثني كلهم لابد يجي من ماء المرأة والرجل، لابد ما يجي من ماء واحد. ولهذا جاء بعدها قال يخرج من بين الصلب والترائب. الصلب ظهر الرجال والترائب صدر المرأة. الماء هذا يخرج، إذا خرج الماء هذا يجي منه الذكر والأنثى. وهذا الماء يقول الله بعدها إنه على رجعه لقادر. فيها تفسيرين، إن قادر يعيد هذا الرجال اللي يقول ما الله ما يعيده، والتفسير الثاني هو الأظهر، إن الله يعيد الماء هذا، لأن الماء هذا ينزل من تحت العرش مطر كهيئة مني الرجال، مطر خاص. ما هو المطر هذا اللي ينزل هذا المطر المعروف، لا، مطر خاص هو الماء هذا يعاد. إنه على رجعه لقادر. ينزل المطر هذا 40 يوم ويكون فوق الأرض 12 ذراع. والعظم الصغير هذا اللي في آخر فقرات الظهر اللي عجب الذنب هذا ما يفنى، وتنبت منه الأجساد من العظم الصغير هذا. ويقول الله في سورة نوح والله أنبتكم من الأرض إيش؟ نباتا. تنبت وانت في القبر ينبت الجسد هذا. سبحان الخالق لا إله إلا هو. تنبت الأجساد كما تنبت الحبة في حمأ السيل، الأجساد هذه اللي في الأرض. ثم تجيك طبعا خلاص الآن نبتت الأجساد وأصبحت تحت الأرض. أول من يحيا من الخلق بعد الفناء الشامل ملك الموت، ثم يحيا إسرافيل. إسرافيل هو اللي نافخ الصور. إذا نفخ في الصور تخرج الأرواح من الصور هذا، ويقول الله وعزتي وجلالي لترجعن كل روح إلى الجسد التي كانت تعمره في الدنيا. يقول لك الجو هذا إن زي عسيب النحل يمتلي أرواح، ويقسم الجبار سبحانه وتعالى على أن كل روح ترجع إلى الجسد التي كانت تعمره. فتشق مع النفخة هذه الإعادة، تشق الأرض ما تدع مدفن، يقول لك مكان قتيل ولا مدفن ميت إلا تنشق عنها الأرض، وتدخل هذه الروح مع الخياشيم مع الأنف وتسري فيه سريان السم في اللديق. شوي يقول من بعثنا، ويقول ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم إيش ينسلون. من بعثنا من مرقدنا. هذه اللحظة يا جماعة يقول اللي يرد هذا ما وعد الرحمن، قيل إنها الملائكة وقيل إنهم المؤمنين. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. قيل إنهم الملائكة وقيل إنهم المؤمنين، وهم يقول من بعثنا من مرقدنا. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. هذه المرحلة الخامسة اللي هي مرحلة الإعادة. الآن حنا خرجنا من القبور،
تأتي المرحلة السادسة اللي هي مرحلة البعث والنشور إلى أرض المحشر. كيف تكون أرض المحشر وكيف يحشر الناس في أرض المحشر؟ على 3 مراحل. أما أرض المحشر يا أيها الكرام، وهذه المرحلة السادسة، الأرض قال فإذا هم بالسائرة، الآن زلزلت الأرض وتدكدكت الجبال والبنيان وأصبحت أرض مستوية وتمد مد الأديم تشد، لأنها ستكون تجمع عليها من في السماء ومن في الأرض. اللي في السماء ينزلون الملائكة، واللي في الأرض يبعثون ويخرج الناس. يعني تخيل يا جماعة الناس إنهم بعد النفخة إنهم يخرجون دفعة واحدة كأنهم جراد إيش منتشر، مهطعين مسرعين، يخرجون من الأجداث مسرعين. وبعدين سبحان الله والكرام يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. هذه المرحلة على أرض المحشر أرض عفراء ليس فيها معلم ولا أحد يعرف، ما فيها جبل، ما تقول والله أنا مريت بالشيء هذا، ما تدري فين شرقها من غربها من جنوبها من شمالها، ما تدري، ليس فيها معلم لأحد. ولعلمكم ما يجد الواحد منا إلا موضع قدمه. يقول ابن عباس رضي الله عنه: والسعيد من وجد موضعا لقدمه. بس موضع قدمك بس. لأن أول، شوفوا يا جماعة علشان تصور العدد الهائل، يقول لك السماء الدنيا إذا نزلوا يكونون أكثر من أهل الأرض، ثم تجي السماء الثانية يكونون أكثر من أهل الأرض وأكثر من أهل السماء الثانية الأولى، ثم السماء الثانية تنزل والسماء الثالثة تنزل ويكونون أكثر من السماء الثانية، وهكذا. وتنزل السماوات اللي في السماء السابعة ينزلون أكثر من أهل السماوات الست وأهل الأرض والبشر والجن والإنس، وما تجد إلا موضع قدمك، وهو يوم مهول لا يعلم إلا الله. إيش الله حذرنا منه؟ لماذا الله سبحانه وتعالى في القرآن كثير يا عبادي، لا هو يخاطب المؤمنين: لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. هذا للمؤمنين. اليوم هذا صعب، وصعب بكل ما تعنيه فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. هذا اليوم يحشر الناس فيه. كيف يحشرون؟ على 3 مراحل. المرحلة الأولى حشر المتقين. المتقين أيها الكرام يحشرون في صورة الوفد، مكرمين معززين، لا يحزنهم الفزع الأكبر، وتتلقاهم الملائكة: ألا تخافوا ولا تحزنوا، هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يحزنون الفزع، تلقاهم الملائكة: هذا يومكم الذي كنتم توعدون. وتطمنهم. لعلمكم الملائكة تطمنك في جميع المراحل، عند الموت وفي القبر والحشر وفي القيامة، في جميع الأهوال. والملائكة تهدي روع المؤمن، تبشره وتطمئنه إن ما في خوف عليه. ما يقول لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. هذا هو المؤمنين اللي يستعد لهذا اليوم. المرحلة الثانية العصاة، عصاة الموحدين، اللي يحشر زي النمل، هذا المتكبرين، اللي يحشر يقول: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هذا من الحجاج معتمرين يخرج يلبي. ومن الناس يا أخوان من يخرج يغني، من الناس من يخرج يزني وعلى مصيبة، ويخرج أكلة الربا على أسوأ الأحوال. والله يا جماعة شوفوا الزمان هذا أكل الناس الربا هذا. يقول: يأتي زمان ما يسلم منا أحد، ومن سلم منه لم يسلم من غباره. يعني
الفقير الآن يا جماعة، الفقير مثل الغني، معه سيارة ومعه بيت ويتمشى كل صيف ويطلع وينزل، ما معه شيء. لين جاب الفلوس هذه؟ من الربا. الربا لا تحمل هم. يقول الرسول عن الربا، يقول لك بالنسبة للمال: ها بها 10 ب10. ما هو تأخذ 10,000 وتسدد 20,000، تأخذ 500,000 وتسدد 1,000,000. إيه، تحسب أنك ما بتموت؟ أيسر أنواع الربا في الإثم أشد من 36 زنية، ويزني بها في أمة عند الحجر الأسود. وين؟ ويا ربنا حلال يقول ما فيها شيء. إيش نسوي؟ والله مضطرين. أنت مضطر على النار. والله يا جماعة اللي يسمع بس في الحشر أكلت الربا، يكفي يا جماعة الآية اللي في سورة البقرة: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. أكلت الربا في الزمان هذا يا جماعة، والله إني أخشى إن ما أحد يكاد يسلم منه. يصلون، يصومون، يحجون، بس يأكلون حرام ويشربون حرام، متساهلين في الربا ذا. والله إني ألقيتها العام الماضي في مكة، وتأتيك الأسئلة من هذا المعتمرين من هذه الربويات في كل مكان يا جماعة، يأكلون الربا في كل مكان. إنا لله وإنا إليه راجعون. عصاة الموحدين طبعا ما في مجال لنذكر العصاة ذلك كيف يحشرون، أشكال وألوان. كل واحد يموت على عمل يحشر عليه. تحشر، تموت ساجد تحشر ساجد، تموت وانت عاصي تموت عاصي، تموت مطنطن على أغاني تخرج وانت تطنطن وبكيفك. هذا حشر وأهوال. ما هنا ترى ممكن تحصل لك مخرج، يقول: لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. ما فيها. هذا يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. مرحلة السابعة أصعب مرحلة، الحساب على ما أسلفناه. أنا نسيت بالنسبة للحشر: المؤمن مكرم، العاصي على حسب عمله، والكافر يحشر على وجهه، وأصم وأبكم وأعمى، 4 ومهان على وجهه. هذا الكافر اللي تشوفه والله يا جماعة إنهم مساكين. نحمد الله على نعمة الإسلام. والله إن نعمة الإسلام هذه نعمة لا يوازيها نعمة. والله يا مصيبة الكفر هذه إنها أكبر مصيبة في الحياة. والله إن لو يقطع الإنسان جسده بالمقاريض وهو مسلم إن في نعمة لا يعلمها إلا الله. لو يقطع جسدك بالمقاريض وتنزل بك بكل مصيبة، إن نعمة الإسلام لا يوازيها نعمة. نعمة الإسلام هذه تنقذك من عذاب أليم. شوف هذا يا جماعة عاد باقي في البس الحجر، يحشر على وجهه، أصم أبكم أعمى. هذا اللي يقولون الله ثالث ثلاثة، هذا يقولون يشيرون كذا يكابرون. والله يا جماعة أمامهم عذاب والله حديدة محمي عليها في الدنيا، إنك ما تستطيع تضع يدك عليها ثانية تحط يدك عليها، بس تنزل يدك على الحديدة هذه المحمية ما تستطيع. فكيف بمن يغمس في النار غمس؟ هذه نهاية الكافر. وبعدين وما هم بخارجين من النار. إذا شفت كافر اشفق عليه. والله لو يعطى أموال لا تأكلها النيران، لو معه من الأموال ما تأكلها النيران هذه الأموال وهو كافر، والله ما معه شيء. لأن الحياة قصيرة، مهما عشت مهما تمتعت قصيرة ولا شيء. 60 سنة انتهت. شوف كيف مر عمرك اللي مضى. هذا الحساب صعب. المرحلة الثانية اللي هي السابعة ذي مرحلة الحساب، تحاسب على ما أسلفت من أعمال. وهذه والله يا جماعة المصيبة. كيف؟
أولا من عدل الله خلقنا، جعل لنا سمع، جعل لنا بصر، جعل لنا لسان، جعل لنا عقول، وأنزل لنا رسل، أرسل لنا رسل، وأنزل لنا كتب، بين لنا طريق الخير لنسلكه، بين لنا طريق الشر لنتركه، ووكل بنا ملائكة بعد إقامة الحجة علينا. إن ما فيه وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، ما في أمة إلا خلا فيها نذير، عشان بعد يقول بكرة غدا يقول والله أنا ما دريت، أنا ما عندي شيء، أنا هذا. يا بني آدم في سورة الأنعام: ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا والأخيرة وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. بعد إقامة الحجة شوف تشهد بكرة ما تقرأ في سورة العاديات: إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد، يشهد على نفسه يوم القيامة إنهم وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. الآن أقيمت علينا الحجة، متى تبدأ يجري عليك العداد يسجل عليك كل كلمة صغيرة وكل عمل؟ بعد 15 سنة. قبل 15 وأنت صغير تكتب لك حسنات. رفعت المرأة الرضيع، قال هذا حج؟ قال نعم، تكتب لها الحسنات. سيئات لا. بعد 15 يجري عليك عداد الحسنات والسيئات، وفي نهاية عند الموت تطوى الصحيفة هذه، ويوم القيامة تخرج لك صحيفتك: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. شوفوا يا جماعة، امرأة تقوم الليل وتصوم النهار وسرحت على الهرة، حبست هرة، ما في بالها يوم من الأيام إن الله بحسب على الهرة هذا. دخلت امرأة النار بسبب هرة. وإيش اللي صرح المسكينة هذه على الحيوان الضعيف هذا؟ لا أطعمته ولا تركته يأكل خشاش الأرض. بعض الناس يا إخوان قلوبهم نزع الله من قلوبهم الرحمة. فهؤلاء يا إخوان يحاسبون. إن انقسام الناس في الحساب على ثلاثة: أول مرحلة ناس ما يحاسبون، يدخلون الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. هنيئا لهم، الله يجعلنا منهم، الله يجعلنا من هذه الخصلة العظيمة. ندخل الجنة بغير حقق التوحيد، لا شرك أكبر، لا شرك أصغر، لا شرك خفي. كتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله الواسعة، يعلمك في أول الكتاب كيف تحقق التوحيد. باب من حقق التوحيد دخل الجنة. وفي آخر الكتاب يعلمك نواقض التوحيد، باب من الشرك من أراد بعملها الدنيا. شفت التوحيد هذا الكتاب هذا اللي الأولاد يرمونه في القمامات وما يهتمون به، اللي فيه ناس، كتاب عظيم. هذا الكتاب لابد ندرسه ونهتم به. كيف تحقق التوحيد، باب من حقق التوحيد دخل الجنة، وتدخل الجنة بغير حساب ولا عذاب. هذه المرحلة الأولى. هنيئا لمن حقق التوحيد. قال: هم الذين لا يكتوون ولا يتطيرون ولا يسترقون وعلى ربهم يتوكلون. الخصلة الأخيرة ذي التوكل هذا. شوفوا يا جماعة، التوكل قال: والله أنا رحت المستشفى وطلعت ورحت ونزلت ما حصلت لي علاج، وفي النهاية انسدت عليه الطرق كما قال ابن الرجب. قال: يظهر التوحيد والتوكل عند الشدائد، تنقطع عنك الأسباب، وجربت رحت هنا وهنا وما في فائدة، وكل الوسائل انقطعت وانسدت عليك جميع الطرق والأبواب،
وبعدها تقول يا رب. هذا هو التوكل اللي لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم. هذا التوكل إذا انقطعت عنك الأسباب الأرضية كلها، تعلق قلبك بالله وعلمت أنه لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه، جاك الفرج. هذا هو التوحيد وهذا هو التوكل. وإذا وصلت المرحلة هذه قلبك ما يتعلق بأحد، هذا هو التوحيد اللي عليه الكلام. المرحلة الثانية الحساب اليسير. ابن رجب عليه رحمة الله لما تكلم عن العفو والمغفرة، ويظهر أن لأن لسنا حنا الذي نستطيع أن نستدرك على هؤلاء العلماء الأجلاء، لكن لعله أنه الطابع أنه من خلال الطباعة ما كتبها بشكل صحيح. العفو أفضل من المغفرة، لأن العفو إذا عفى الله عنك رفع عنك العقوبة، بخلاف المغفرة قد يغفر الله لك ويعاقبك، قد يغفر مع العقوبة، مغفرة مع العقوبة. شوفوا في يوم القيامة في المرحلة الثانية في الحساب: يا ابن آدم سترتها عليك في الدنيا وغفرتها لك اليوم. لكن التدقيق هذا فعلت كذا وفعلت كذا ويذكر مخازيك، هذا فيه نوع من العقوبة. يعني تخيل لو مس أمام ملك من ملوك الدنيا يقول لك تراك سويت كذا وسويت وإحنا بنسامحك، أنت يطيح وجهك والله أمام الناس. فكيف أنت أمام ملك الملوك؟ لا إله إلا الله، فعلت كذا سترتها عليك وغفرتها لك اليوم. إذن العفو أفضل من المغفرة. فيه دعاء احفظوه جيدا: اللهم إني أسألك معافاتك ومغفرتك. اللهم إني أسألك معافاتك ومغفرتك. هذا مهم جدا دعاء هذا: اللهم إني أسألك معافاتك ومغفرتك. يعطيك الثنتين أفلحت. الأخيرة الكافر: من نوقش الحساب هلك. ما يحاسب المؤمن يدخل الجنة بدون حساب. المرحلة الثانية حساب يسير، سترت عليك في الدنيا غفرت لك. الحساب العسير من نوقش الحساب منين وفين. إذا دخلت في السين والجيم هلك. أي واحد يدخل في المناقشة في الحساب يهلك، الله يجيرنا من عذابه. شوفوا بالنسبة للكافر يا أخوان، بالنسبة اللي يدخلون الجنة بغير حساب، الكفار المجرمين الكبار هذولا ما يحاسبون يوم القيامة، تلقطهم النار من بين أهل الموقف مثل ما تلقط الدجاجة الحبة، تنزعهم من ما قدهم باقي في العرصات. وجهنم مخلوق عظيم يتكلم ويبصر وتزفر: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. هذه النار تتغيظ وتكاد تميز من الغيظ. هذا يوم القيامة تلقط هذا الفجرة الكفار العتاه: لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. النار يخرج منها عنق، يلقط هؤلاء من بين الناس لقط الجبارين والمجرمين، هذولا تلقطهم النار من بين الناس. وفين أسأل الله العظيم العافية على نار جهنم. يقول لك اللي يهوي منها لو تهوي صخرة بوزن 10 خلفات تسقط في النار 70 خريف ما تقطعها. صخرة عظيمة بوزن 10 خلفات كما في مسند أحمد تسقط الشفير هذا، وسوداء مظلمة وتلقطهم على النار. وعلى النار طعام نار، شراب نار، نار، وأسأل الله العظيم أن يجيرنا منها. المرحلة السابعة الميزان. السابعة ولا الثامنة؟ الثامنة. باقي مرحلتين.
المرحلة الثامنة الميزان، وأختصر الميزان عشان ندخل في المرحلتين الأخيرة نختم مع الأذان. بالنسبة للميزان، الميزان وما أدراك ما الميزان، ميزان حقيقي يوزن فيه العامل ويوزن فيه العمل وتوزن فيه الصحف، أحوال الناس أمام الميزان. الآن عرفنا إيش اللي يوزن. العامل، هذا حديث بن مسعود لما كان على غصن الشجرة الأراك والشجرة تهتز به، قال أتضحكون من دقة ساقيه إنها في الميزان أثقل من جبل أحد. ما يوزن اللحم والشحم، يوزن الإيمان والعمل. ويؤتى بالرجل السمين العظيم، سمين وعظيم، يوضع في الميزان ما يزن حبة شعيرة، ما في رصيد، ما به إيمان. هذا الميزان، هذا يوزن العامل. العمل كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وبعدين الصحائف، يؤتى برجل من أمتي على رؤوس الأشهاد معه 99 سجل، كل سجل مد البصر، وتوضع في كفة ولا إله إلا الله في كفة، ترجح بها لا إله إلا الله. يقول ابن القيم في التعليق على الحديث هذا، قال البطاقة ذي، دقيقة، البطاقة ذي هذه بطاقة التوحيد هذه مع ناس كثير ويدخلون النار، حاملين البطاقة لا إله إلا الله محمد رسول الله، مع ذلك يدخلون النار. هذا حامل البطاقة هذه وتمحو ذنوبه كلها. قال هذا حقق التوحيد، لا شرك أكبر لا شرك أصغر لا شرك خفي، عنده معاصي بس ما عنده شرك. شفتوا كيف الشرك؟ وفي ناس يحملون لا إله إلا الله ولكنهم يدخلون النار ومعهم نفس البطاقة، علشان تعرف إن التوحيد هو أعظم عمل. نقف عند هذا القدر. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بالنسبة للمرحلة الثامنة الميزان، بقي فيها 3 أحوال: من غلبت حسناته سيئاته ولو بزوانه، حتى أقل من حسنة، يعني نص حسنة أقل بزوانه، شيء يسير من الخير، دخل الجنة، فضل من الله.
ومن غلب شره خيره غلبت سيئاته حسناته ولو بزوانه دخل النار إلا أن يغفر الله له. بقينا في الذين استوت حسناتهم سيئاتهم، هذا لأصحاب الأعراف، وهم سيوضعون على جبل، والجبل هذا إذا نظروا إلى أهل الجنة يقول الله سبحانه وتعالى: وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. من اللي يدخلوها؟ هم أصحاب الأعراف، لأنهم الآن يطالعون أهل الجنة في الجنة، لم يدخلوها وهم يطمعون. لم يدخلوا يعني ما قد دخلوا الجنة، ويطمعون في إيش؟ في الدخول، يطمعون في الدخول، هذا معناها. وإذا صرفت أبصارهم من غير إرادة منهم، يعني هم ما يبغون يطالعون للنار، يعني تخيل أنك تشوف شيء منظر ما هو بزين وأنت ما تبغى تطالع له. وإذا صرفت أبصارهم رغما عنهم بغير إرادة منهم إلى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. المرحلة هذه نوع من العذاب، يعني تشوف أهل الجنة تتقطع قلبك ودك أنك معهم، وتنظر إلى أهل النار في تقطع قلبك تخاف أنك تدخل معهم، وبالنهاية يحكم الله لهم بدخول الجنة. هذا من اللي استوت حسناتهم سيئاتهم. المرحلة ذي الثامنة، هنا يقف الكافر عند المرحلة هذه، ما عاد يتعداها. تبرز الآلهة ومن كان يعبد شيء معه على النار، يقدم فرعون قومه يوم القيامة النار، ويساقون كلهم إلى النار، وقبل دخول النار تسألهم الملائكة إقامة الحجة عليهم قبل الدخول: ألم يأتكم رسل منكم؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء، لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. المرحلة الثامنة التاسعة اللي هي الصراط. الآن يا جماعة بقي 3 أصناف في العرصات: المؤمنين والمنافقين وغبر من أهل الكتاب. يسأل الله أهل الكتاب، يقول ماذا كنتم تعبدون؟ يسأل النصارى، قالوا نعبد عيسى بن الله، قال كذبتم، ما اتخذ الله من ولد. فيترى لهم السراب من بعيد ماء لأنهم عطشانين، فيتبعون الماء هذا ويتساقطون في النار، هذا الفرز. ثم يسأل اليهود ماذا كنتم تعبدون؟ قالوا نعبد عزير بن الله. عزير بن الله، قال كذبتم، ما اتخذ الله من صاحبه ولا ولد. ثم يترى لهم الماء شراب عطشانين يتبعونه وعلى النار. يبقى 3: عصاة الموحدين والمنافقين والمؤمنين. فيقول الله سبحانه وتعالى يسألهم بماذا تعرفون ربكم؟ يقول إيش تعرفون ربكم؟ قالوا نعرفه بالساق. فيكشف الله عن ساقه، يقول ما هي العلامة التي بينكم وبين ربكم؟ يسألهم السؤال هذا، قالوا الساق. ويقول ويوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود. هذه مرحلة فرز. فمن كان يسجد هنا لله لا رياء ولا سمعة، يسجد ابتغاء وجه الله، يسجد هناك. ومن كان منافق أو كذاب يصبح ظهر طبقة واحدة، وكل ما أراد يسجد يخر قفاه. ثم يضرب المتن، يضرب على جسر على جهنم، جسر جهنم اللي هو الصراط، وتوزع الأنوار بعد السجود. هذا أول فرز السجود، فرز المنافقين على المؤمنين. المرحلة الثانية توزيع الأنوار، كل واحد يأخذ عمله نوره على قدر عمله. وهنالك أيها الكرام كل واحد يأخذ نوره على قدر عمله، ويتوجهون إلى الجسر، يضرب على متن جهنم وإن منكم إلا واردها
كان على ربك حتما مقضيا. الورود هنا ورود الكفار دخولا وورود المؤمنين مرور، يمرون بس، المؤمن يمر والكافر يدخل. وإن منكم إلا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. إيش بعدها؟ الآن الصراط مضروب، ويقول ظلمة ما يقول إذا أخرج يده قدام عينك كذا، شوف مسافة بسيطة ما تشوفها، ما تشوف يدك، ظلمة حالكة لا يعلم إلا الله، ولا يستطيع أحد يعبر من فوق الصراط هذا إلا بنور، ونور عمل، ما هو نور حسي، هذا نور عمل، يعني اللي بجوارك ما يستفيد منه. يعني هنا مع كشاف أنت تنور يستفيد كل من حولك، إذا طفي الكهرباء كل واحد يولع جواله ويستفيدون، لا، هناك لا، هذا في ظلمة حالكة وهذا في نور تام. ما يقول بشر المشائين في الظلم بالنور التام يوم القيامة، نور الله بهم. الآن الصراط مضروب، فإذا وصلوا للصراط تجي المرحلة الرابعة في الفرز، السور هذا الآن عبروا. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا، انظرونا ينتظرونا، لأنها عديت ما عديت بإلى، لو عديت بإلى كان لها معنى ثاني، لكن هنا قالوا انظرونا يعني انتظرونا. فسبحان الله أيها الكرام، فضرب بينهم بسور باطنه فيه الرحمة ظاهره من قبل العذاب، ينادونهم من وراء السور ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم بالشك في الإسلام وتشكيك المؤمنين، وتعرفون فتنتم أنفسكم بالريب، وتربصتم بالمؤمنين دوائر السوء، وارتبتم يعني شككتم، وغركم بالله الغرور اللي هو الشيطان، خدعكم الشيطان. هذا الموعظة هذه من المؤمنين اللي وراء السور. قالوا والله نحن كنا نصلي معكم، والله كنا كذا، قالوا لا، بس أنتم فتنتم أنفسكم وارتبتم وتربصتم بالمؤمنين دوائر السوء، وغرتكم الأماني، الشهوات، الشبهات، يبغون يأكلون يشربون، والطبع هذول كذابين، وغرتكم الأماني وغركم بالله الغرور. الشيطان هو أكبر واحد يخدع الناس، الشيطان. الله يحمانا من الشيطان وجنوده، يكفينا بهم، اللهم اكفنا الشيطان وجنوده فإنك على كل شيء قدير. ولذلك أيها الكرام يقول لك الصراط هذا منهم من يمر كالبرق كلمح البصر، أجاود الخيل، حسب عملك، تجري تمشي تحبو. وعلى الصراط هذا كلاليب مثل شوك السعدان. يقول والزالون والزالات يومئذ من فوق الصراط كثير، والزالون والزالات من فوق الصراط يزلون فين؟ في نار جهنم. يا رب سلم سلم. اي والله، فناج مسلم وناجي مخدوش ومكردس عليه في النار. آخر مرحلة ونقف عندها القنطرة. القنطرة باقي فيه مرحلة الأخيرة. طبعا شوف كيف الفرز يا جماعة، السجود، النور، الصراط، الصور، تجي المرحلة الخامسة القنطرة، تهذيب للمؤمنين، ينقون مما في صدورهم. الآن ما يقول طبتم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم. هنا طبتم، طابوا من كل شيء، ونزعنا ما في صدورهم من غل. الغل هذا هو البلية البلايا. أكبر نعمة في الأرض تحب في الله، تحب في الله. دخلت مجلس كل الناس يحبونك ترتاح،
تدخل في مجلس كل الناس يبغضونك تتضايق، تحس بالكراهية وتبغض في نفوس في عيونهم في وجوههم، ما ترتاح. أعظم نعمة من نعيم الجنة سلامة الصدر. يدخلون الجنة إخوانا على سرر متقابلين متحابين. على سرر متقابلين يعني متحابين، يعني ما بتقابله لو أنت تحبه. فسبحان الله أيها الكرام، إيش التهذيب هذا؟ طبعا سبحان الله يا إخوان، في نزع الغل والغش هذا، إذا نزع الله من صدورنا الغل هذا نعيش متحابين متوادين. وإذا أراد الله بنا شر سلط الله علينا العداوة والبغضاء. فلما نسوا تركوا ما ذكروا به. الآن مواعظ ويا حرام هذا حلال، نسوا ما ذكروا به، أغرينا بينهم العداوة وإيش والبغضاء. شوفوا نعيم الجنة متآلفين. طبعا يا أخوان أنا نسيتها، طبعا عند الحساب وقبل الميزان، قبل ما توزن تسدد الحقوق في الحساب، هذا له حق وهذا له حق وهذا باقي في النفوس شيء، مهما حتى لو تسامحه وانت تقول الله خلها على الله على مضض، تسامحه على مضض، لكن هناك تنزع، هذه اللي على بقي على مضض، هذه اللي في النفس، قال والله إن فينزع الله هذه الأشياء علشان تدخل الجنة متحابين. شوفوا أهل النار يا أخوان إذا دخلوا النار كيف يدخلون يا جماعة، علشان تعرفون إن نعمة الألفة والمحبة إنها من أعظم النعم. أسأل الله العظيم أن يجعلنا وإياكم من المرحومين ومن المقبولين ومن المخلصين، من الحامدين ومن الشاكرين الذاكرين الصوامين القوامين المجتهدين في طاعة رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.